Chers étudiants, chères étudiantes, bonjour. Donc dans cette vidéo, غادي نحاول نهضر لكم على les règlements. Je vais essayer d'expliquer le cours هذا la petite partie اللي هي c'est comme une partie initiative اللي غادي تمكنكم من انكم تميتريزيو le cours ديال tout ce qui concerne le chèque bancaire et tout ce qui concerne les faits de commerce. Donc avant de commencer هذاك le cours, ضروري ما انكم تعرفوا voilà une petite image ou là واحد نظرة شمولية على les règlements. Donc très bien. Donc في les règlements خاصنا نعرفوا بلي كاينين جوج ديال الحوايج. كاينين les règlements au comptant, d'accord, ou كاينين les règlements à crédit. Très bien. انا غادي نشرح كل حاجه بالتفصيل. Donc au comptant كاينين soit en espèces، يعني هاد او كونطون اش كتعني؟ يعني ملي تيكونوا عندنا حنا الفلوس موجودين. تري بيان، يعني soit en espèces soit chèque bancaire. وهنا à crédit غادي نهضر لكم على les effets de commerce. بزاف ديال لي زيتوديون ما كيميزوش كتلقاه باغ اكزومبل عارف لو كور ديال لو شيك بانكير وعارف لي في دو كوميرس، ولكن il ne sait pas comment faire une distinction entre هاد les deux، يعني entre le chèque bancaire et entre les faits de commerce. يعني la question qui se pose شنو هي la différence ما بين هذا وما بين هذا. bien sûr soit chèque bancaire la chèque bancaire ou les faits de commerce ce sont des moyens de paiement. يعني بجوجهم ce sont un moyen de paiement. غير les faits de commerce c'est un moyen de paiement à crédit، يعني à crédit. وهنا au comptant يعني immédiatement. انا نفسر لكم bien sûr غادي نفسر. انا نرسم لكم هنا واحد لو فورنيسور. supposons حنا واحد لو فورنيسور دار لا فونت، يعني البيع ديال واحد لا مارشانديز لواحد لو كليون. هذا هو لو كليون مثلا ب 10000 درهم. و لو موين دو بايمون بيان سور اللي يستعمل لو كليون هو ان شيك بانكير. مثلا موين دو بايمون هو شيك. تري بيان. دابا هاد لو فورنيسور هذا اون فوا غادي يعطيه لو كليون لو شيك، اون فوا غادي يعطيه لو كليون لو شيك، لو فورنيسور عنده الحق في اي وقيته يمشي لا بنك ويدير لونكيسمون ديال هذاك، يحط لو شيك بانكير، يعني ياخذ فلوسه في اي وقيته. يعني اون فوا يعطيه لو شيك يقدر ديك الساعه يمشي لا بنك غياخذ فلوسه. تري بيان. ولكن هنا في لي في كوميرس كاينه واحد لا شوز تري امبورطونط اللي كيتميزوا لينا على لو شيك بانكير، سي كو لا دات ديال ليشيونس. ضروري من هذاك لو فورنيسور انه يريسبكتي شنو لا دات ديشيونس. وشنو هي هاد لا دات ديشيونس؟ هي المده اللي تيتفق عليها لو فورنيسور او le fournisseur et le client او le client باش انه ياخذ فيها فلوسه. يلا نعاودو نفس المثال هنا. ان فورنيسور كي a fait une opération de vente، le vente ديال واحد لا مارشانديز مثلا ب 10000 درهم. هنا ضروري الكليون فورنيسور كيتفقوا على واحد لا دات ديال ليشونس. سوبوزون كو هي واحد شهر 5 2021. يعني ما عند الحق الفورنيسور انه يانكيسي، ركزوا لي، يانكيسي لي في حتى لهاد لا دات ديال ليشيونس هادي. يعني الا مشى لا بنك من قبل من 1/5 2021 بيان سور ما يمكنش يعطيو الفلوس. كاينين دي زوتر كا مع كاين لونكيسمون وكاين ليسكونت وكاين عاوتاني لوندوسمون. انا في هاد لا فيديو هادي الهدف من هاد لا فيديو هذه هي انكم ديروا لا ديفيرونس ما بين لو شيك بانكير وما بين لي في كوميرس. يعني الشيء الاخر غادي نتريتو في لي زوتر فيديو. دونك هذه سي جوست اون فيديو اللي مكناتكم، اللي كنتمنى تكونوا عرفتوا لا ديفيرونس ما بين ان شيك بانكير وما بين ان في كوميرس. يعني لو شيك بانكير سي ان موين دو بايمون او كونطون و لي في كوميرس سي ان موين دو بايمون ا كريدي. في لي في كوميرس خاصنا نريسبكتيو لا دات ديال ليشيونس، لا دات اللي تيتفق عليها الكليان والفورنيسور، وخاص ريسبكتيها
يعني قبل منها ما يمكنش ياخد فورنيسور فلوسو، سواء الا دار لي سكونت والا دار باغ اكزومبل. غنشوفوا دي كا اكسبسيونيل غادي نشوفوا. المهم هذه واحد نظره شموليه على لا ديفيرونس ما بين لي في كوميرس ولو شيك بانكير. وكنتمنى هاد لا فيديو تكون عجبتكم. شكرا على التتبع ديالكم وبالتوفيق ان شاء الله. خليوا لي في التعليق ديالكم اشنو بغيتو نراجع معكم، وكنتمنى لكم التوفيق والنجاح، وان شاء الله تحققوا كاع داكشي كتمناو.